مجموعة الإخوان تذاكروا على الحكامة. الحكامة فين مشى؟ ماشي غنجاوبك حيت بغيت نجاوبك، لكن غنجاوبك لأن بغيت نقول واحد الهضرة، وخاصة في الدار البيضاء، mais كتعني المدن كاملة. كاين مجموعة الإشكاليات طرحت في هذه الأراضي ديال سميتو. من هنا بغيت نوصل واحد ال message، راه كنتحاسبوا، ونقول لكم اللي دا شي اطار د الارض، شي مشروع اللي كان مخصص شي حاجه، راه ما غنتفارقوش معاه، وغنرجعوا للماضي كامل نتحاسبوا مع الناس باش نكونوا واضحين. اللي دا شي طرف د الارض اللي ماشي من حقه خصو يردها، ومن الاحسن يردها قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصلوا للخزيت باش نهضروا بالهضره ديال الدارجه، باش نكون اللي دا شي طرف د الارض اللي ماشي ديالو اللي ترجع للجماعه، ولا اللي دا شي درهم ماشي ديالو، من الاحسن له يردو. وراه في الدار البيضاء راه بدينا مع مجموعة الناس، وحنا غنمشيو حتى الاخر. اللي دا شي درهم ديال الجماعة الترابيه اللي ماشي من حقه يديها، من الاحسن له يردها، يردها بالخاطر امين، يردها بزز، غير يردها بزز. ما كاينش متر واحد مربع اللي بقى شي في شي موضع ولا شي طريق ولا يتم الاستحواذ عليه، راه ما كايناش. راه كاين الناس خدامين اليوم في الدار البيضاء ويخدموا في مدن اخرى، وكنقول لكم اللي دا شي طرف الارض ولا دا شي درهم، من الاحسن ليلو انه يردها عن طيب خاطر، وإذا ما رداش عن طيب خاطر يردها كيف كنقولوا بزز منه.